فقد ذهبت إلى الشركة فوجدت زوجتي ترقص أمام العمال من النساء والرجال، وأنا أسألك سيدي هل يجوز لي أن أطلقها؟ إذا ما طلقتهاش غير اشطح معها في الشركة. سائلة تقول تعرفت على رجل وتعاهدنا على الحب. شوف ذاك العهد، يا تعاهدنا على الحب، الله يهديك يا أختي. وتعاهدنا على الحب والوفاء وسلمته نفسي. ها شفتوها، والتعاهد على الحب، ها والحب عندهم، الحب عندهم هذا حب الفسق والفجور. تعرفت على رجل وتعاهدنا على الحب، نعاهدك نقعد نحبك، وهو يقول أنا نعاهدك نقعد نحبك. الحب عندهم هو الفسق، هو الجنس، هو الحرام، هو المعصية، هو إعلان الحرب على الله. ها زعما غير قالها نعاهدك نقعد نحبك، سلمته نفسي. شو ديك النفس الرخيصة. ولما أخبرته بحملي، ها شوف كيف تنكر إلي واتهمني في شرفي. وانت كش ما عندك شرف يا حبابك؟ وراو الشرف هذا؟ وش معناتها اتهمني في شرفي؟ سلمتيه نفسك وكنت تخرجي معاه في الحرام وتعاهدتم على الحب، وانا على بالي باللي هذا العهد على الحب كان تحت كاش شجرة، ولا في كاش تحت القنطرة، ولا في كاش مغارة، ولا في الغابة، ثم تمك تتعاهدوا على الحب. هاي ولما وقع الحرام وراكي حامل من الحرام، زعما اتهمني في شرفي. وشنو اتهمك في شرفك؟ كاش ما عندك شرف؟ كاش ما عندك شرف؟ ابكي على نفسك، ابكي، روحي ابكي على روحك. تنكر الي، واش كي تسناي زعما؟ ما يتنكرش اليك، هذا زاني عاصي، هذا زاني عاصي، اعلن الحرب على الله، الشريعة جلده، هذا ياخذ المخبط في ظهره حتى يشبع. واش كي تسنى زعما يكون وفي ويحافظ عليك ويحترمك ويديرك في عينيه؟ يا وهذا والو، هذا كان عنده يعني غرض وحقق الغرض نتاعو، ودوك يروح الى فتاة اخرى. تنكر الي واتهمني في شرفي، والطامة الكبرى اني اكتشفت انه خدعني لانه متزوج. هذه هي الطامة الكبرى. الطامة الكبرى ماشي كي زنيتي، الطامة الكبرى خدعك خاطر متزوج. معناتها لو كان اكتشفتي بلي ماشي متزوج ماشي طامة كبرى، عادي بالنسبة إليك، عادي، جان ماشي متزوج وقعتي معه في الحرام. فلما اكتشفتي أنه متزوج، هذه الطامة الكبرى، اكتشفت أنه خدعني لأنه متزوج وله طفلة ويرفض أن يتزوجني، انصحني ماذا أفعل يا سيدي؟ روحي ابكي على روحك وتوبي إلى الله واندمي على ما فعلتي لعل الله يغفر لك. سائل من البويرة يقول: ما حكم ترك الزواج مع الاستطاعة؟ علما سيدي أن عمري 34 سنة. كيف تخلي الزواج مع الاستطاعة؟ كي تتوفر الاستطاعة ويخشى الإنسان على نفسه من الفتنة وجب عليه أن يتزوج، وجب، يولي الزواج واجب ماشي سنة. العلماء قالوا الزواج سنة في حق شكون؟ قال لك الذي لا يخشى على نفسه الفتنة، اللي ما يخافش على روحه الفتنة، عايش في مجتمع الناس قاع صالحين، الناس قاع يخافوا ربي، انسى مسطورات، ما كاش فتنة، قالوا في حقه سنة. ولكن إذا كان الإنسان يخشى على نفسه الفتنة، قولوا لي الآن في وقتنا، قولوا لي، كونوا صادقين وقولوا، كاين واحد دوكا لا يخشى على نفسه الفتنة؟ كاين يا عجايزة يلبسوا الفيزو، عجوزة ما بقى غير الماء يحمى، ما بقى غير الماء يحمى، ولابسه الفيزو والحماية والغوصيزون والتفاتين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني راهي كوارث، كوارث. ما كاش واحد الان زعما يقول انا لا اخشى الفتنة، لا لا ما كاش، هذه راك تكذب، راك تكذب. يمشي في الشارع غير اللي تقول الشمس طلي ولا نطل، يروح للجامعة غير اللي تقول الشمس طلي ولا نطل. يروح للتلفازة غير اللي تقول الشمس صلي ولا نطل، يدخل الشركة داير له سوسو ميمي، واحدة عن يمينه واخرى عن يساره، ومقابلاته كيكي، وكيكي راك عارف داير ريحة يعني كلي lacrymogène تاع les casques bleus ارحم، تاع les casques bleus ارحم. وين هذا انسان لا يخشى على نفسه الفتنة؟ راهي الخطفة، الخطفة. راح الراجل هنا في العاصمة، هذا هو حكاها لي، راح يخطب وحدة، سقسى واحد في الحومة، راجل كبير يبان محترم، يا خويا وش رايك في فلانة؟ شدوا من يدو، قالوا وشنو؟ اخطيك منها، فيها وفيها، بدا غير يجبد. طلعوا، قال لي كركرني الطابق الخامس، دخلوا لدارو، بدا يعيط فلانة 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 فلانة، جاب له بنات وستة يا محاينة، هم ليك هذو بنات صالحات، هذه تعرف هذه، هذه كذا، وهذه شابة، وهذه. قال لي حصلت يا وحصال. قال لي وليت نجبد في يدي نقول له اعطيني وقت نخمم، اعطيني وقت نسقسي بابا، استنى نسقسي يا، وشدوا له كان صاب التم يزوجوه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما انت واجب عليك ان تتزوج، خلاص. من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فعل امر. وباش نفهمها لك مليح، هادو نتوما كاع اللي راكو قادرين تتزوجوا وما راكوش مزوجين، اسمعوا واش راح نقول لك. من اللحظة اللي كنت قادر تتزوج وما تزوجش، ال compteur تاع الإثم يتسجل، ربي ما يسجلكش هذيك الايام اللي كنت عاجز، كنت عاجز، ما عندك سكنه، ما عندك خدمة، ما يعني ما كاش، راك كماك راك مسطور. ولكن وقت يبدا العداد يخدم، اللحظة اللي عندك تخنه وين تحط المراة، وعندك خدمة ورزق حلال، وراك ناسي، راك ناسي الموضوع، السنة مازال غدوه، مازال ما صابش، السنة غدوه، ومن بعد نفكر، هاو جا الصيف، هاي جات الشتاء، هاو جا الصيف، حتى تصيب راسك ولا ابيض، وليت شايب، احدودب ظهرك، تساقطت اسنانك، كي تولي بالعصا تماك تقولوا ما شوفوا لي باش نطبق السنة. من البدع المنكرة لننبه اليها، كذلك ننبه المصلين الى الماء. التبذير لا يجوز، التبذير تصيبوا حل العين، حالها تشرشر، وهو يقصر مع صاحبه، يغسل يد وهو يقصر، يغسل شوية وجهه وهو يقصر، يمضمض ومن بعد يقصر، ما يجي يوصل لرجله يكون دفق واحد 200 يتلا. اتق الله، منا الوضوء عندك الاجر، ومنا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين، المبذرين اخوان الشياطين، وكان الشيطان لربه كفورا. يعني يا ربي يحشرك مع المبذرين، لا. ولذلك نشجع جميع الائمة، نشجعهم. او كاين واحد العيون ترمي يدك يخرج الماء، تنحيها يحبس، ديروا لهم هكذا باش ما يوقعش تبذير الماء. هذه مسألة ننبه إليها. المسألة الثالثة يا جماعة، بعض الناس يكون رايح يصلي أو راح يصلي، مالبورو منا، باطا شما منا، زوج بورطابلات في يده، نعناعة في ودنه. وينك رايح انت؟ وينك رايح؟ وينك رايح انت؟ راح تقابل ربي ولا راك وين هذا؟ تهابط رايح للجامع ومن بعد تصيب صبابطهم معمرين مالبورو شما، ما نعرفوا شنو هادو، غير يجبدوا لنا هذه شمه اسلامية. اتق الله، راك البيت ربي، قبل ما تقلع البيت ربي نقي روحك، نظف روحك، خبي شوية الذنوب تاعك. راك عارف الدخان هذا فيه مشاكل، حتى في الشريعة الاسلامية وفيه كلام، الشمه فيها كلام. هابط البيت ربي، هابط البيت ربي. واحد السيد ركع، كي ركع هكذا طاحت له باطا شمه، بدات تدور، بدا يتبع فيها بعينه وين رايحة، واش من الصف. اتق الله. كذلك ننبه مسألة أخرى، بعض الناس يدير الحذاء نتاعو في sachet، في كيس، في sachet، ويحطها قدامه، ومن بعد الاخر اللي قدامه يديرها في sachet يحطها قدامه، ومن بعد الناس كاع، هذه شتها في جامع في العاصمة، جامع في العاصمة شتها بعيني، كاع يديروا صبابطهم في كيس ويحطوها قدامه، ومن بعد يوقفوا للصلاة. كي يوقفوا للصلاة هذاك اللي قبله او زعما دنا، هو يدنا، كيف يدنا؟ يتيري صباطه وتقول انا في الصطاد، يتيري شكاره، ومنا يتيري شكاره، ولا ذاك يتيري شكاره، ومن بعد اللي قبله يتيري شكارته، واللي قبله يتيري شكارته، وتشوف الجامع كاع يتيروا. الله اكبر. بيت ربي ولا ستاد يا تيري ونتيري، يعني عجب. شفت الناس قاع يلعبوا بشكاية على صبابطهم، هذا في بيت ربي وراح تقابل ربي. لا يا جماعة، الحداية يتحط في مكانه، وإذا حطيته في كيس أفدو بيدك. هذاك المنظر ما يليقش بيت ربي، لا يليق بيت ربي. زيد مسألة أخرى وهذه نأكد عليها، الرقاد في بيت ربي، الرقاد ياه، الرقاد في بيت ربي. دوكا شوفوا بيناتنا واحد مسكين مسافر، الله غالب عابر سبيل، ما يقدرش يخلص 400,000 l'hôtel، راح خبى روحه في كاس جامع ورقد. هذا واحد ما يهضر عليه، واحد ما يهضر عليه، هذا يجوز له، بصح يخبي روحه، ماشي يجي يتوعى في قاعة الصلاة، يروح يتخبى. هذا ما نهضروش عليه. أنا نهضر على سكان جيران المسجد. شفت واحد الجامع الناس طايحة تقول معركة، شفتوا معركة بين المسلمين وطايحين كاع في الأرض. والله بدينا نمشوا هكذا، بدينا نمشوا خايفين نقيسوهم، راقدين في الجامع. ومن بعد واحد قستو شوية في يدو، قال ما راكش تشوف قدامك تا، ما راكش تشوف لاني راقد. الله اكبر ياه، الله اكبر. حنايا اللي جينا نصلوا ولينا نحوسوا بلاصة وين نصلوا، ما راكش تشوف. نزيدكم اكثر من هذا، شفت مسجد يجوا يرقدوا في الجامع، يجيبوا معاهم خايد مديور مخده هكذا، سيدي داخل بمخده تحت يدو، داخل ويحوس كوا ويعطيها برقده. وكي يرقدوا هاك تعرف احنا كي يرقد يبدا يشخر، وتصوروا جامع فيه 40 واحد راقد وقاع راهم يشخروا، وانت روح صلي الله اكبر، هو خط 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 خط. واش من الصلاة؟ واش من الخشوع؟ واش من التوبة؟ واش من الاستغفار؟ وين راهي هذه؟ يشخروا في بيت ربي او يشخر. والكارثه وين راهي الكارثة الاخرى؟ او راقد في سابع نومه وهو يشخر، ومن بعد غير تجي وقت الصلاة العصر يحل عينه، يدخل معاهم الله اكبر، ما يروحش يعاود الوضوء. يا الوضوء تاعك باطل، انت راك بطلت الصلاة تاع الناس وبطلت صلاتك، لان لازم تتوضا. اللي يرقد النوم الثقيل لابد ان سيبو يدخل مع الجماعة. نقول لكم علاش ولاو يحبوا يروحوا يرقدوا في الجوامع، من نهار داروا لهم climatiseur اخر طراز، اخر طراز climatisé. تصور جامع climatisé، الزربيه قد هك، تقول هي دوره تاع كبش تاع الجلفه قد هكذا، وبيبان داروا لهم هذوك les os تاع باش الجامع بارد، ما لنا صابو غدا يروح يرقد في بيت ربي. لا يجوز النوم في بيت الله، لا يجوز. على اني نقول لا يجوز، او كاين تصيبوا فتوى تقول لك يجوز. هذوك العلماء اللي قالوا يجوز، هذا واحد عنده سبب او ظرف من الظروف، كما قلنا عابر سبيل، صارت له مشكلة، بابا حوزة من الدار، حاجة صارت هكذا، ما كاش مكان، راح تخبى عرصها ولا وخبى راسه، قد الله غالب لا شيء عليه. ولكن باش تتحول الى ظاهره تاع رقاد في بيت الله، حتى ولاو الناس يقصروا يقولوا خويا وين نروحوا نجيبوا القيلوله؟ يقول له ونروحوا نجيبوها في الجامع فلاني، ويقولوا الجامع فلاني ما فيهش climatiseur، ما نقدرش نرقد انا، وانا يعجبني الجامع فلاني، عباك بلي جابوا climatiseur اخر طراز، هيا نروحوا. كي ولات الناس تدي مخايط الجوامع ويحوسوا على جوامع climatisés، هنا يولي النوم في بيت الله حرام. بلا ما نزيدوا نحكيو بلي كاين اللي يقعد في بيت ربي وينوض على جنابه، وكاين اللي يعني يوقع منه ما يقع من النائم عادة، وكاين اللي يبدا يهتف. كاين ناس يكون راقد يبدا يهتف، يهضر كلام على زوجته على اولاده، ما تعرف كاع لمن يبدا يخلط في بيت ربي. والله يا جماعة اتقوا الله، بيت ربي هذه للعبادة، وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا، لا تدعوا مع الله احدا. ولذلك احنا ننصحوا الناس، احنا ماشي باش زعما يعني نعيبوا عليه، معاذ الله، ولكن لابد من الحصة. واسمها هذه الحصة يا اخو، اسمها انصحوني، لازم ننصحوك ولازم تاخذ النصيحة ولازم تسمع. ولما يجي الامام تاعك يعيط عليك، الامام تاعك ماشي دارو، جامع تاع ربي، لازم يعيط عليك ولازم يزقي عليك، وانت لو كان جيت عاقل ما توصلش كاع يزقيو عليك، ما توصلش. سائل يقول زوجي، سائله تقول زوجي قال لي راكم طلقه، هذا واش تعرفوا؟ هذا نهاركم مش غير راكي مطلقه، راكي مطلقه. عمرتن المحاكم بالقضايا، المراة راسها خشين والراجل خفيف، يطلق على صباطه ما صابوش، المشطه ما صباش يطلق، الماكلة مسوسه يطلق، دقدق بطات ما حلتلوش الباب يطلق، انسات ما حلتش ال portable تاعها يطلق، على جال الزعاف ومع يمها يطلق، اتفاتن مع اخوها يطلق، حقروه في الخدمة يطلق، داروا له procès في الطريق يطلق. حسبنا الله ونعم الوكيل. والمراة راسها خشين، راجلها يقول لها ما تخرجيش من الدار، اذا خرجتي مطلقه تخرج، ما تروحيش للحانوت فلاني راكي مطلقه تروح. حسبنا الله ونعم الوكيل. تلاقى وهي راسها خشين وهو خفيف، طلقوا طلقوا حتى رايحين يدمروا كاع العائلات. حسبنا الله ونعم الوكيل. واحد النهار رحت نصلح بين راجل ومرته، اسمعوها هذه. رحت نصلح، الراجل كي شاف باللي المراة على حق قال لي نقول لك علاش راني مانيش نجي للدار، وعلاش راني ضدها، وعلاه راني زعفان عليها. صبتها مع نور الدين هكذا، صبتها مع نور الدين في ال chambre à coucher تاعي، في ال chambre à coucher تاعي. خلاص خاوتها فشلوا، ومن بعد ربي الهمني، ربي الهمني. قلت لها نور الدين تعرفيه؟ قالت لي ايه. تقدري تجيبيه لنا؟ انا قلت باش نسقسيه. راحت جابته، شحال في عمره؟ في عمره شهرين، وليد خوتها كانت تترقد فيه شهرين. نور الدين هذا وليد خوتها في عمره شهرين كانت تترقد فيه. بصح هو كي يتكلم صبتها مع نور الدين في ال chambre à coucher. هذا درس للائمة، كي تروح تصلح بالك يلعبوا لك بالهضره، ولما تحاول تقنعك حاول انت تمشي على الحق. سائلة تقول زوجي يعمل في الصيدلية وتأتي إليه النسوة من أجل إجراء حقنة على الفخذين، فهل يجوز له إجراء هذه الحقنة للنساء أم لا يجوز؟ لا يجوز له يا أختي، لا يجوز له. لازم الصيدلية يديروا مرأة ممرضة هي تدير تشكى للنساء، الحقنة هي تشكى باش تفهموا. لازم مرأة تدير تشكى لمرأة، ما كاش من راجل يدير تشكى لمرأة. وخاصة كاين بعض النساء ما يستحيوش، كاين نساء ما يستحيوش. أنا هذا الصيدلي هو سألني، ماشي قالوا لي، هو سألني والله، شاب يعني شاب صغير، قال لي يا شيخ في شهر رمضان تجي مرأة باش دير تشكى زعما هنا على الفخذ تاعها. قال لي وانا نقولها كشفي غير شوية، يعني غير قصاص البرة، شفتوه هو يسحق 10 مليمتر ولا 5 مليمتر غير راس البرة. قال لي والله يطلع كاع داك الجيب تاعها حتى لراسها، يعني تكشف كاع الهضاب السفلى. حسبنا الله ونعم الوكيل. قال لي القلب نتاعي ينعصر، كيف ندير؟ قلت له ما ديرلاش شكا، لا في رمضان ولا في غير رمضان. كاين نساء، المرأة تعالج المرأة. يعني هل من المعقول امرأة محترمة تروح لراجل بحجة أنه صيدلي يدير لي تشكى وتكشف على الفخذين نتاعها، وهو مسحق مليمتر، هي تكشف كل الفخذين، كل الفخذين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا يجوز. الحمد لله نقدم التحية العطرة والدعوات الصالحات لأغلب الصيدليات. يعني الحق الآن الحمد لله، الآن الناس يتوعات، وأغلب الصيدليات الآن فيهم نساء تروح امرأة تدير تشكا، إلا إذا كانت امرأة لا تستحي تحوس على راجل، هي تريد الفساد، هي تقول لا لا أنا نحوس على راجل، على راجل زعما هذاك الراجل يدو مليحة، هذاك الراجل يدو حنينة، وانت علاه تحوسي على راجل يدو حنينة؟ روحي عند مرأة شرعا يجوز ولا إثم عليك. وزيد الرجال يدير لها تشكا، وبعد التشكا زعما يضرب اللحم، يضرب اللحم زعما باش يمشي الدواء. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب اغفر لنا واسمح لنا يا رب العالمين. تحية للصيدليات اليوم دايرين ممرضة هي تقوم بالنساء ب la tension بالتشكا بكل حاجة. الله يرضى عليكم، راكو رضيتوا ربي قبل ما رضيتوا الخلق. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.